السكين يبدأ الأخبار يوتدو الفل في ثمور بارتير دو 700 800 متر ندي يوتدو إلاق نحذري معنا في السميد لا تعيض ثقار تاكي إلاق نحذري معنا في المونوكسيد دو كربون. المونوكسيد دو كربون عينيهم الخدع يرنا ضرون تد ثوغيا ماشي بريد ماشي سين يرنا سبث السهرين تنكس. المونوكسيد دو كربون هينيوم سيت ان غاز يتسد امريليوم تشعل ثمس تك الدخان تديكاجي la combustion ni صارغين ni يقدرون تديكاجي دون غاز قناص المونوكسيد دو كربون. Le monoxyde de carbone c'est un gaz وريس على ريحة inodore وردي تبين لها invisible وريس على la couleur incolore وريس على الجو أدنيني أمكاردين فرانسيست insipide وريس على الصوت باش يسريوان. C'est un gaz léger presque comme الهواء. أما يخلط الهواء يتبزلولو عق l'espace. C'est pour ça يكتسيليهم normalement là وين سرا يفغ لي تروك لايراسيون نقفل نون بليس ويداك يعني يتفغ ديك كسبوي ناق الغاز ناق الشوفاج ناق الحاجة من بعد الدنينين أك انسيز مراديك لو مونوكسيد دو كربون. شوفوا يا ولدي المونوكسيد دو كربون ينق أما ريلي بنادم يتنفس يقار الأكسجين يشوفو غد الغاز كربونيك. الغاز كربونيك كيم ماشي دوين المونوكسيد دو كربون. الغاز كربونيك كيم يسعسين لي زوكسيجين. أما يسعسين لي زوكسيجين لصقنا في الكربون وتلصقنا رقدا من أما راد نريسبيري يتفقد. لو مونوكسيد دو كربون لو كربون يكسعان يون الأكسجين يون كان قلنا سي او ماشي سي او دو سي او وينا أما راه نقر لا ريسبيراسيون أما راه نشوم هذيك الشمالية مالنا يتروح يتفيكسيم في l'hémoglobine ني قلان قلان نيزكوغن يتسطى في مكان الأكسجين. أما راه يطفى مكان الأكسجين automatiquement إذا من يسون با أكسجيني الأكسجين يتسافر مكان يرنا أما راه يطف لا كونسونطراسيون ينس تيلي باغ اكزومبل 0,1% ماشي لا طاس أبا بنادم ديما ثون 1 heure أما راه كونسونطري ماري كونسونطريم لو سي او يكينين المونوكسيد دو كربون لو كربون يكسا اوكسيجيني سي الاكسجين كان ماري كونسونطريم 1% بنادم هادي مثلا ان كاردور ماري كونسونطريم لو سي او يكين زمن يطب لا بلاص الاكسجين انفيرون 10% بنادم ديما سور بلاص تكشمل دون اون شومبر تغلق تشور المونوكسيد دو كربون تريسبيرير بلوس دو 10% يقلاندين اب تغلير سور بلاص تموت. لانويال تشومونت مي اون كونسونطراسيون تري تري فaible. باغ اكزومبل سي اون فويت نشوفو سي اون فويت نلغاز سي اون فويت نطابونا سي اون فويت لا شودير نشوفها سنترال سي اون فويت لا بعد يوثن وري برونشيرا مليح يتفقد تيكوال الكانون ولا الكانون كونت اون في برولي دو بوا سا ديغاج دو مونوكسيد دو كربون. مالا نخدم لي بروشيت قلبح واش تخدمني قبرها
واش ندسبوين توجور ساني شميني كي اسبير سوفو باسكو اين يكسرون يتاكد لو مونوكسيد دو كربون. لو مونوكسيد دو كربون كاين يتسد الغاز بيتان، يتسد ليسونس، يتسد المازوت، يتسد صغار مران صغار، يتسد مران صغار الفحم، يتسد لي شابمون طونوبيل اللي يوليس على الطوموبيل داخلو كراج يتجاز تشعل المونوكسيد ليشابمون دي سوبر لي غازني يسحل المونوكسيد دو كربون. لو مونوكسيد دو كربون كاين هادي كونسونطري تخمدو تلالا ايري اوتوماتيكمون بنادم هاديك الشم هادي ريسبيري يزمر هادي سو سيت انتوكسيكاسيون. La moto, on a utilisé un espace يغلق تجزاكني tout ce qui utilise l'essence, le fuel, le mazout, الفحم يصغرون. voilà. ليش ولاغن يجزمن تيدفك يزمر تيدفك مرانيلي باغ اكزومبل نجي الكانون وريسكي على سافون نجات ورين سالة مليح يتديكاجي دخان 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 ما إلا ليسباس ني يغلق لا كونسونطراسيون توسلاني من الكربون يكسعن وحيد الأكسجين يكسعن الأكسجين وحيد سيتادير سي أو ماشي سي أو دو. ألور لاجتن يكزمرن أتبلوكي لا ريسبيراسيون بنادم سا دون أون أسفيكسي. لو غاز يقارن monoxyde de carbone, قلت موري ربحان سا دي بتي زاباراي كان تديتيكتيت مريم الى المونوكسيد كربون الهواء ترك ادي صونين ادي يخدم ان سينيال باش بنادم هذا يزرب بلي المونوكسيد كربون. لانتوكسيكاسيون مونوكسيد كربون مشي تزارو مريشو ميوان المونوكسيد دو كربون ميلا شويت كان خاطر النادم إلا طاس سي ديريكتومون الكوما لا مور رابيد. مريشو ميون الشويط أمشي تخدم هادي بدو يقرحو قرويس بنادم يقرحو قرويس هادي يسعودي توب ديجيستيف هادي بغا دير هادي بغو يسعودي نوزي ودي يحس فاتيك العيو بلا سبة هادي يحس مانيس يعيا يدوخ لي فيرتيج قرحو قروي يبغى دير. La solution, c'est tout de suite, بنادم هذا واحد يدي الطاق يدي ثابور هذا السنس كرا إلا نشعل. أما لا كويزينيرا ما تشوفو أنا وتخمي مالو كيما ماشي ميري تخميما كرا إلا نسعى الغاز كدا أغلقيه تفقدر برا دار تفقدر برا تشوف شوية الأكسجين نصح أبا ذينا كي يقول روح ذين il faut appeler les secours et ben normalement وريك تمري ونخام ارمي واحد او سبيسياليست بلومبينا على رزم ان ليدات لا سورس ان دا يدوسا سبا باين يديفكان لانتوكسيكاسيون. تشكيل بنادم يشوم أطاس سي ديريكتومون لا بيرت دو كونيسونس. لا كونيسونس الناس هذي يغلي عطات لي الكوما با وين يفقد باش يكزمل هادي يخدم اوتوماتيكمون هادي يروح هادي ليل دي تيبورا هادي سنسا كاين لا نيزمر هادي في الغاز هادي نورمولاش هادي يروح هادي يغلق التريك سونترال هاكيا الكونتور نا الغاز كبرا باسكو ميسينا راه خام ويبقى هادي دورطات ديريكت الكونتور سونترال رسابور ما يبغى يغلق الكونتور سونترال نا الغاز يغلق كل لي زاباري اللي تتوسقعوني نسندولك يغلق كلش يسوفر امودين تيزوحب لا زوح باسكيلي دون كوما تيطفك فاسني تيكركر عندك لا الهواء اللي ربي لا كولوار هذا غاد لا كاج ديسكاليين تيسوفر برا تيسكر اون بوزيسيون دو سيكوريتي ما إلا مازال ريت ريسبيري ريوفات يخدم لا بوزيسيون دو سيكوريتي وغادي يخدم لو ماساج كاردياك ما يسن مور السينارا غادي يخدم اون توكا 30 كومبريسيون توراسيك يونسين 30 كومبريسيون توراسيك وغادي يخدم دو انسوفلاسيون سي بوش ا بوش مور السينارا يخدم بوش ا بوش خلصو غادي يخدم لي كومبريسيون توراسيك en attendant aller voir et les secours les spécialistes.
Ben, normalement, l'essentiel.